علامة الإعجاب اللي بنعملها أكتر من 300 مليون مرة في اليوم الواحد، إزاي اتحولت من إشارة للموت لإدمان الدوبامين؟ إحنا عايشين في عالم مبني على مجرد الرمز البسيط ده، إشارة واحدة بتعبر عن حبنا ودعمنا وتشجيعنا وموافقتنا على أي موضوع. وإيه رأيك لو قلتلك إن الرمز العالمي للدعم والتشجيع والإعجاب هو في الحقيقة أكبر خدعة نفسية وتاريخية على مر التاريخ؟ وهل ممكن تصدق إن تاريخ الرمز ده مليان بالدم؟ إيه رأيك نكتشف مع بعض النهاردة القصة الحقيقية ورا العلامة اللي بنستناها عشان نعرف قد إيه اللي قدامنا بيشجعنا وبيدعمنا ومعجب بأعمالنا جدا؟ خلينا نشوف القصة الحقيقية اللي هتغير نظرتك تماما عن العلامة اللي طول الوقت بنستناها كتعبير للدعم والإعجاب. لكن خلي بالك هنا، لأن بعد الفيديو ده احتمال نظرتك لإشارة الإبهام دي تتغير تماما. فمستعد للرحلة دي؟ السلام عليكم واهلا بكم في حلقه جديده من سلسله اصل الحكايه، اللي بحاول اقدم فيها معاكم حكايه تاريخيه لكن بطريقه تخلينا نفكر شويه، بتثير الفضول اكتر. فخلينا نشوف قصه النهارده، واللي هي ازاي تحول رمز الموت لاداه بتحفز انتاج الدوبامين في دماغنا، وازاي التكنولوجيا خلتنا ننسى تماما التاريخ المظلم ده. وقبل ما نبدأ تأكد ان دي مش مجرد معلومات عادية، دي قصة بتحكي عن واقعنا وعن حياتنا. فلو مستعد ومهتم بنوعية المحتوى دي، ادعمه بلايك وشاركنا الكومنت بتاعك في التعليقات، وشاركه مع غيرك اللي مهتمين بنفس نوعية المحتوى. وطبعا لو انت بتشوفنا لأول مرة، اشترك في القناة عشان يوصلك كل الفيديوهات والحلقات الجديدة اللي بتنزل على القناة. معاكم سمير عبد الغني، ودي قناة اقرأ لي كتابا، وده فيديو من أصل الحكاية. ويلا بينا نبدأ على بركة الله. عشان نقدر نفهم الخدعة دي لازم نرجع بالزمن للمكان اللي اتولدت أصلا فيه الفكرة دي من البداية، وهي روما القديمة، واللي كان الموضوع وقتها بيتعلق بالقوة والضعف، الحياة والموت. وهي دي اللغة الوحيدة اللي الجمهور وقتها كان بيقدر يعبر بيها. لكم أن تتخيلوا أن نظرة واحدة كانت بتخلي شخص يكمل حياته أو بتوقف حياته لحد كده. وزي ما قال المؤرخين، إن علامة الإعجاب والدعم والتشجيع والموافقة اللي احنا بنستخدمها في التكنولوجيا في وقتنا الحالي، هي كانت العلامة نفسها اللي بتخلي الشخص ما يكملش حياته مرة تانية. رمز الإعجاب اللي أغلبنا بنستناه عشان نحس قد إيه إن الحاجة اللي احنا عملناها دي حلوة جدا وبتعجب كام عدد من الناس حوالينا، هي نفسها اللي كان بيفهم بيها المصارع القوي ان هو كده خلاص هينزل الأداة اللي هو بيستخدمها في جسم المصارع المهزوم. أما إشارة الحياة فكانت إخفاء صباع الإبهام تماما داخل كف الإيد، بمعنى ان خلاص مش هيتنفذ فيه اي حاجة. متخيلين المفارقة التاريخية اللي في الموضوع ده؟ نفس العلامة اللي بنستخدمها عشان نحس قد ايه ان الموضوع ده حلو جدا وحصلت على كام رقم من الاعجاب، هي نفسها اللي كانت بتستخدم لتنفيذ حكم إنهاء الحياة. والسؤال هنا، إزاي تحول الرمز اللي تاريخه أسود جدا لعلامة إيجابية جدا في التواصل البشري؟ وهنا بتحضر ثورة التكنولوجيا. في عام 2009 لما قدم مارك زوكربيرج زرار او ايكون اعجبني او لايك، اللي احنا بنستخدمه كتير جدا في يومنا. واللي هنا مارك ما كانش بيضيف مجرد كده زرار عادي، ده كان بيعيد هيكلة اشارة قديمة كانت بترمز لشيء تاني تماما، لزرار جديد بيستخدم كتعبير عن الدعم والإيجابية، وإن أنت موافق جدا على الحاجة دي أو مرحب بيها جدا. اللي هنا حولها لأداة بتستخدم أكتر من 4 مليون مرة في الدقيقة الواحدة. وهنا الدراسات النفسية اتدخلت وقالت رأيها إن رمز الإعجاب اللي احنا بنعمله كده كتعبير عن الإيجابية هو مش مجرد ايقون عادية، لان في كل مرة بيتعمل فيها رمز الاعجاب بيتم افراز كمية دوبامين في دماغنا، فنقدر كده نسميه بكل بساطة نظام مكافأة رقمي. احنا هنا مش بندور على مجرد الموافقة الاجتماعية او التشجيع او الدعم، احنا هنا بندور على الرضا الذاتي. وعايزاك هنا تسأل نفسك سؤال،
هل التكنولوجيا هنا سرقت مثلا الرمز، ولا هي أعادت هيكلته وحولته من رمز لتنفيذ حكم معين إلى رمز بيتحكم في سلوكنا؟ وده بيودينا لنقطة تانية ممكن تكون مثيرة للفضول والاهتمام أكتر. في 2025 وإحنا شايفين الذكاء الاصطناعي بيحاول إن هو يدخل في حياتنا بطريقة كبيرة جدا، وبيولد هو نفسه المحتوى، وممكن كمان بيعيد هيكلة هويتنا احنا شخصيا. ممكن شخص جدا بيقدم محتوى يقدم المحتوى من غير ما هو نفسه اللي يكون قاعد وقايل المحتوى ده، وكل ده بيتعمل بطريقة الذكاء الاصطناعي. معنى انك بتخلي الذكاء الاصطناعي يخليك تبقى قاعد قدام الناس بتقول كل الكلام اللي انت عايز تقوله، لكن في الحقيقة مش انت اصلا الشخص اللي قاعد بيتكلم، انت صورة كده او فيديو انت شكلته او الذكاء الاصطناعي شكله عشان يقعد مكانك ويقول الكلام اللي انت بتقوله على لسانك. هل معنى كده مثلا ان كل رمز او ايكون ممكن نكون بنشوفها حوالينا ممكن يكون ليها معنى او تاريخ ما نعرفش عنه حاجة؟ هل الهدف هنا هو انك تبطل تعمل علامة الاعجاب؟ بكل تأكيد لا، لكن الهدف هنا هو انك تبتدي تشغل تفكيرك الناقد، مش كل حاجة تاخدها على انها مسلم بيها وما فيهاش جدال مرة تانية. خليك انت قائد لدماغك، ما تخليش حد يقودك. وهو ده بالظبط الهدف في قناة اقرأ لي كتابا، وبالأخص سلسلة أصل الحكاية اللي بتخليك تفكر في أمور موجودة حواليك. حتى في الكتاب اللي بتقرأه ما تقراش السطور كده وتعديها وخلاص كأنك مجرد فاعل اللي هو أنا عملت اللي عليا. اقرأ وانت بتفهم، مش مهم العدد، المهم ازاي تعمل الحاجة دي، المهم الجودة. لو انت مصدق ان في المعرفة القوة اشترك معانا عشان تكون جزء من عالم القراءة. ولو عندك قصة محتاج تعرف عنها اكتر وعندك فضول شاركنا بيها في التعليقات، يمكن نشاركها مع بعض. وطبعا لو عجبكم الفيديو ادعموه بلايك واشتركوا في القناة لأول مرة بتشوفونا عشان ما تكونش اخر مرة. واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.